تجهزي، فارس وكمال صاروا تحت. يلا يلا بس شوي، ها رح اخلص، ما بدي اطلع انيقه. شوفي لي شوفي لي البيريه تبعي، حلوة؟ هي حلوة بس مو مناسبة لجماعتك، يعني هي بتناسب جماعة اليسار، ما بدنا نخربط العالم. وين جراباتي؟ عندك بدرج الخزانة. مشقوقين هدنك. دبر راسك فيه. شو دبر؟ قصدي دبر جرياتك، كله بتنقل. هلا بدك يعني اطلع على المظاهرة وفاوت بجرابات مشقوقة؟ طيب تلاحي فيها اسرع للطوارئ. يلا الناس عم تتجمع تحت. وين سميرة؟ عم تجهز جوا، يلا. طيب تعي لحظة، ايه تعي نشوف شو بدنا نعمل. يلا يلا سميرة بسرعة، عجلة شوي. يلا ليكني خلصت خلصت. جيبي الدربكة معك، يلا. ليك هون. ها جاهزة. هاتي تشوف، هات نجرب. قلبي عم يدقدق، قدني رايحة على امتحان. ردوا وراي. وردوا على ناظرة، وردوا على ناظرة، جماهير يا غفيرة، جماهير يا غفيرة. يا أولاد محارب، تنادي بدنا زيادة يا ابن الحلال.